اكثرية ديال الحريفيه اللي ما تيديروش ال nettoyage لهاد ال soupape هذا، اكثرية اللي كيخليه معلق الفوق، كيخلي الفيكسيبلات لاصقين، كيلحق كيدير ال nettoyage غير من تشوفو من الداخل دغيا وما تيقلبش هاد البلايص هادو. الهدف ديالو خاصو يشد الفلوس دغيا ويمشي في حاله. من الاحسن خاص اي واحد يحل ال chauffe-eau ويهبطو عنده لتحت ويقلب بلاص soupape واش خدام ما خدامش، واش مبوشي ولا لا، لان ال calcaire راه كيسد هذيك البلاصة. ضروري تهبطيه لتحت وتنقيه بها الطريقة هذه، هاد الطريقة الاحترافية باش ما تصيبش فيها المشاكل، لان هاد بلاصة الفيكسيبلات راه داخلين في ال nettoyage. ماشي الهدف تجي ما تفوتش فيه ربع ساعة معلق، الا هبطتيه راه غتنقيه مزيان وطلب الاجر ديالك بطبيعة الحال. لان دابا هذا شوف دابا حالته كيف دايرة، وخلوه ما داروش ليه ال nettoyage لهاد البلاصة الفيكسيبلات. هذا راه جابوا لي راه قالوا لي بانه راه دايرين ليه ال nettoyage، وعاد قال لي راه مبوشي ما كيهبطش الماء بزاف. قلت لي راه حطي لي انايا، راه اكتشفت المشكل لانه ال soupape مسدود. وتحية للحريفيه فين ما كانوا. ما تنساش معاك شي متابعه للفيديو، اللي بغى اي خدمة مرحبا.